نہیں ابھی تھوڑا سا اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ واشہد ان علیٰ ولی اللہ وصی رسول اللہ وخلیفتہ بلا فصل صلوات پڑھیے الصلاۃ الجنازہ اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالحق بشیرا ونذیرا الذي فارقتنا عليه من شهادة أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله سيد النبيين خاتم المرسلين وأن عليا أمير المؤمنين سيد الوصي إمام افترض الله طاعته على العالمين وأن الحسن والحسين وعلي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد حسن بن علي القائم الحجة المهدي صلوات الله عليه وأئمة الهدى أبرارا يا علي بنت فلان إذا أتاك الملكان جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها مما تنبت الارض ومن انفسهم مما لا يعلمون تاتيهم من آيات ربهم الا كانوا عنها معرضين واذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين امنوا ان الله لا شاء الله اتعمى الا في ذات مقيم وهم يجسمون ويستطيعون توسلا الى اهلهم يرجعون مغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا